السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير خوتي، وربي يحفظكم لينا ان شاء الله. متابعين صفحة اثاث ثقة خوتنا، شرفتونا وشرف لينا وشرف لكم en même temps خوتي، وربي يحفظكم لينا ان شاء الله. جبنا لكم salon bombé خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على 7 places خوتنا، اللي خرج تحفة ما شاء الله. capitonnage تاعو خوتنا في ال simili cuir كيما راكم تشوفوا فيه، يعني très très bien fini خوتي. والخياطه تاعو خوتي ما نحكي لكمش، القاعدة تاعو D 36، عندكم les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse ديالو en bois rouge خوتنا. درنا لكم هاد ال design باش يجي متناسق مع 3 places مع ال une place ديالو خوتي. الصالون هذا خوتنا يعني تحفة ما شاء الله خوتنا، وان شاء الله تكونوا بخير خوتي. وكما يقول لك اللي يحوس على استفسار خوتنا، راهم كاين الارقام في اسفل الشاشة خوتنا، وربي يحفظكم. السعر تاع الصالون هذا 13 مليون و800 خوتنا، واثاث الثقة راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا، وربي يحفظكم وربي يخليكم لينا خوتي. معكم الاخ اسامة، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، سلام.